يا أهلا بيكم في الجزء الأول من فيلم شريك، الفيلم اللي غني عن التعريف طبعا وواحد من أهم وأشهر أفلام جيله. وبيبتدي فيلمنا مع شريك الغول الضخم اللي كله بيخاف منه وهو قاعد في بيته ولا على باله وعمال يستحمى وعايش كده بعيد عن أي صداع، وبيطلع شوية شمة من ودانه علشان يولع فيه وينور لنفسه، وبيدور على كتاب بيقراه، وبيكون الكتاب بيتكلم عن أسطورة الأميرة المحبوسة في قلعة ضخمة وبيحرسها تنين عملاق. وفي فرنسا كتير حاولوا إنهم يطلعوا الأميرة من هناك علشان ينقذوها، بس التنين عمل منهم بطاطس محمرة. وطبعا الشريك مش بيحط في دماغه الكلام الفاضي ده، وبيقفل الكتاب علشان ينام وبيستعد ليوم ممل جديد في حياته. بس هنا بقى بيلاقي كل الناس اللي في القرية داخلين على بيته ومعاهم نار كده وعايزين يصطادوه، وهو طبعا مش بيكون فاهم الناس دي جاية عليه ليه، بس يعني بيطلع عليهم وبيخليهم يتمنوا لو ما كانوش قربوا له، وبينزل فيهم ضربة علشان كله يترعب منه ويطلع يجري من المكان. بس وهم بيهربوا بيقع منهم ورقة مكتوب فيها انه مطلوب حيوانات خرافية للبيع، فبيفهم شريك انهم كانوا عايزينه علشان يبيعوه في مزاد الحيوانات السحرية ده، ومفيش اي تقدير للاشقية خالص. وتاني يوم بنروح علشان نشوف مزاد الحيوانات السحرية، وبيكون في واحدة معاها حمار بيتكلم وبتكون عايزة تبيعه بسعر غالي، حقها برضه مع حمار وبيتكلم. فلما تروح بيه قدام الجنود بيسكت اول ما يلاقي الجنود داخلين عليه على اساس يضحك عليهم يعني ومحدش يرضى يشتريه. بس صاحبته بترمي عليه مادة سحرية تخليه يطير، وساعتها بقى بيفضل يتكلم علشان خايف. وهنا الجنود بتقرر انها تجري وراه علشان تمسكه، بس بيفضل الحمار يجري منهم لحد ما يوصلوا يدخل في نص الغابة. وهنا بيقابل شريك وبيفضل الشريك يخوفه علشان يبعدوا عنه، بس الحمار مش بيخاف منه، بيفضل برضه يجري وراه لحد ما يدخل شريك بيته ويقفل الباب في وش الحمار. ولما بيفتكر شريك انه كده خلاص خلص من زن الحمار وهيعيش اخيرا في سلام، بيلاقي ان في شوية حيوانات سحرية مستخبية عنده في البيت، فبيقول لهم لا بقى هو انا ايه مش هرتاح في اليوم ده ولا ايه. وهنا بيقول له الحيوانات دي ان الامير فاركواد هو اللي طردهم من عنده، فبيسألوا شريك عن مكان الامير ده علشان يتصرف معاه. وهنا طبعا بيكون الحمار رامي ودانه وسمع كل الكلام ده، وبيقول للشريك تعالى معايا انا هقول لك على مكان الامير. وبنروح بقى علشان نشوف الامير فاركواد ده اللي بيكون قاعد يعذب بسكوتة كده وعمال يدوبه ويقول له اعترف بسرعة فين باقي اصحابك السحريين، بس مش بيرضى يعترف. وبيدخل واحد من جنود الامير علشان يقول له انه لقى مراية سحرية تقدر تقول له مين احسن امير في الكون. فبيروح طبعا الامير ويقول للمراية مين احسن امير في الكون، علشان تقول له المراية هو انت امير اصلا، ما ينفعش تبقى الامير الا لو اتجوزت اميرة سندريلا او سينو وايت او الاميرة فيونا اللي محبوسة في القلعة. فبيقرر الامير انه يتجوز فيونا، وبيجمع كل الشعب علشان يعمل لهم اختبارات بقى، واللي يكسب يوديه هو اللي يجيب له الاميرة. بس في اللحظة دي بيدخل الشريك عليه وبيقول له انت يا امير الزفت انت لم حيواناتك اللي راميها في كل حتة دي. فبيقول الامير خلاص اللي هيغلب الشريك يبقى هو الفارس اللي هياخد المهمة الملكية. بس طبعا بيروح شريك على الحلبة وبيفضل يمسكهم يلعب بيهم ويرميهم بعيد لحد ما يقول له الامير خلاص يا عم انت الفارس ايه رايك بقى. بس بيقول له شريك انا لا فارس ولا حاجة، وكل اللي عايزه انك تبعد الحيوانات من عندي. فبيعمل معاه الامير اتفاق وبيروح القلعة يجيب له فيونا، وهو مش هيخلي حد يزعجه تاني. وطبعا بيوافق شريك ما هو مش بيخاف من حد بقى، وبياخد معاه الحمار اللي بيكون مرعوب طبعا، وبيوصلوا للقلعة اللي مفيش اي طريق ليها غير جسر كده خشب ممكن يوقع اي حد من عليه. بس بيعدي الاتنين وبيدخلوا القلعة اللي شكلها مرعب، وبيقول شريك للحمار دور انت على اي حاجة تقول لنا فين الاميرة دي علشان نخلص من القصة الحزينة بتاعة الامير. وفعلا بيروح الحمار لحد ما يدخل اوضة التنين بالغلط، وبيفضل التنين يهجم عليهم لحد ما بياخد شريك وبيرميه بالغلط في اوضة فيونا. وبيفضل الحمار لوحده مع التنين، وطبعا بيكون مرعوب ومش عارف يعمل ايه. وفي اوضة فيونا بيفكها شريك وبينزل بيها بسرعة علشان يساعد الحمار صاحبه، بس بيلاقيه بقى صاحب التنين وقاعد يلعب معاها علشان يقول له شريك لا اخلص احنا مش جايين نشقط هنا، وبياخدوا معاه علشان يهربوا من القلعة دي خالص. بس طبعا التنين بيفضل يجري وراهم وبيكون عايز يقبض عليهم، بس في الحقيقة ان التنين ده وقع في حب الحمار، وهي تنينة يعني انثى علشان بس ايه دماغك ما تروحش بعيد. ما تقلقش ده فيلم قديم من قبل جو النتفليكس والكلام الغريب ده. بس بيقدر الشريك اخيرا انه يطلع بيهم بره القلعة، وبيكون طبعا لابس خوذة كل ده علشان وشه ما يبانش. بس الاميرة فيونا بتفتكر ان ده الامير الشجاع اللي وصل علشان ينقذ
بينقذها وبيقول له انها عايزاه يبين وشه علشان تبوسه، ما الراجل برضه انقذها من قلعه وتنين وشغل عالي حقه يتباس يعني. المهم ان شريك بيرفض لانه عارف انه لو قلع القناع ده الاميره هتخاف منه وتقول عليه غول قبيح، بس بتفضل فيونا تقول له انه لازم يقلع القناع بتاعه لحد ما بيوافق شريك وبيقلعه. وهنا طبعا الاميره بتتخض من شكله وبتفضل تقول له ايه الشكل الغريب ده انا كنت فاكره انك امير بقى ووسيم وكده. بس بيقول لها شريك هنعمل ايه طيب، وبعدين انا مش عايزك تحبيني ولا تبوسيني ولا اي حاجه من الحاجات دي، انا اصلا طلعتك من القلعه دي علشان الامير فركواد يسيبني في حالي ويبعد عني الحيوانات. وبيشيل الاميره وبياخد معاه الحمار ويفضل ماشي بيهم في الغابه علشان يرجع للامير تاني ويبقى كده اخلص اللي عليه. بس قبل غروب الشمس بتقول له فيونا انها تعبت ولازم ترتاح، ده غير انها بتخاف تمشي في الغابه والوقت ليل علشان يقول لها شريك بس كده ده انت تأمري يا هاني. وبيشيل صخره في نص الغابه علشان تلاقي في كافي وراها وبيقول لفيونا تدخل تنام فيه، فبيسيبه وتدخل تنام فعلا. وبعدها بيروح شريك علشان يقعد لوحده شويه ويروح الحمار يقعد جنبه، وبيفضل شريك يقول للحمار انه بيكره الكون والبشر لان اي حد اول ما بيشوفه بيخاف منه، وبيفضل يقول الغول القبيح ظهر مع اني في حالي يعني ومش باذي حد. وطبعا بيصعب على الحمار اللي بيقول له لا مين اللي قال كده، طب ايه رايك بقى انت اجدع واحد قابلته في الغابه دي من اول ما وصلت هنا. وبيفضل يكبر بخاطره لحد ما الاتنين يناموا. وتاني يوم بيصحوا علشان يلاقوا ان الاميره فيونا صحيت قبلهم وفضلت تغني مع العصافير بقى وجو ديزني ده، وكمان حضرت الفطار. وشريك والحمار مش بيكونوا متعودين طبعا على الدلع ده ولا يعرفوا يعني ايه حد يعمل لهم فطار، وبياكلوا وهم مبسوطين. وبعدها بقى بيوصل فارس كده كان معدي زي الاعرابي اللي بيعدي على قوم كده ولا ليه في اي حاجه، وبيقرر بقى انه يعمل نفسه شبح ويحرر الاميره علشان يتجوزها. وبياخد فيونا على شجره ويقول لها ايه رايك بقى انا حررتك من الغول الشرير ده تتجوزيني. بس طبعا فيونا بتقول له ايه الهبل اللي انت بتقوله ده، وبتقرر انها تسيبه وتمشي. بس الجندي ده بيفضل يهجم على شريك وبيديله سهم كده في التوته. وهنا بقى بتقول فيونا للحمار روح بسرعه هات نبات ازرق ومن جوه احمر علشان اطهر الجرح لشريك. بيسيبهم الحمار وبيفضل يدور على النبات ده لحد ما يلاقيه وبيجيبه معاه ويرجع لفيونا. بس بيطلع شريك السهم نفسه ويقول لها لا العشاب دي للفرافير اللي زيك انا مش محتاج الكلام ده. وهنا بقى بيبدا شريك يحب فيونا وبيكون باين عليه جدا بس مش عارف يعمل ايه ولا يقول لها ازاي، لحد ما بياخد الحمار باله من اللي بيحصل. تخيل الحمار شخصيا اخد باله من قصه الحب ولع في الذره بقى. وبيروح الحمار يقعد شويه مع شريك وبيقول له بص انا عارف انك بتحب فيونا وهي شكلها كده بتحبك هي كمان، يا عم دي فطرتنا بيض الصبح وبعدين قلبها على التوته وكانت عايزه تساعدك بتلمح يعني، فانت تاخد نفسك كده زي الشاطر وتروح تقول لفيونا انك بتحبها وهي اكيد مش هتكسفك يعني، وبعدين افرض كسفتك مش هتبقى اول مره عادي. بس بيقول له شريك لا يا عم اعترف لمين بحبي، دي اميره وانا حته غول غلبان عايش في الغابه وهي مستحيل توافق عليا. بس الحمار مش بيقتنع بالكلام ده وبيقرر انه يوفق راسين في الحلال، وبيدخل الكاف اللي فيونا بتنام فيه علشان يدور عليها ويقول لها ان شريك بيحبها وانه عايز يتجوزها ومش هيحصل حاجه يعني، تعتبر نفسها بتحسن النسل لشريك مش قضيه. ولما بيدخل الكاف بيفضل يدور عليها ومش بيلاقي اي حد لحد ما بيلاقي واحده مستخبيه ورا صخره جوه الكهف. وهنا بقى بيكتشف الصدمه وهي ان فيونا كمان شبه شريك، وطبعا بيدي ايرور كده وبيفضل واقف مش فاهم ايه اللي بيحصل لحد ما تقول له فيونا اتقل عليا انا هحكي لك كل حاجه. وبتقول له انها تعمل لها لعنه تخليها كل يوم بعد غروب الشمس تتحول للشكل ده. بس قبل الغروب بتكون اميره عادي ومش هيفك اللعنه دي غير لو امير حقيقي هو اللي بسها وحبها بجد يعني، انت فاهم لازم الاتنين امير يحب بجد وكده كده البوس هيجي لوحده يعني. فبيقول لها الحمار كويس قوي انك جبت سيره الحب الحقيقي علشان انا اعرف واحد بيموت فيكي. ولما تقول له مين بيقول لها اكيد شريك، انت اصلا من اول الفيلم محدش شافك غيري انا وهو. وبيكون شريك في الوقت ده واقف بره علشان يسمع رد فعلها ويشوفها تقول ايه. بس بتقول فيونا انها اميره ولازم اللي يحبها يكون امير وان شريك طيب وكل حاجه بس غول برضه في الاول والاخر. وهنا بقى طبعا شريك بيتصدم بعد الخازوق اللي رد في صدره ده وبيفضل يغني موجوع قلبي وهو مش طايق نفسه. وبيقرر انه يروح يقول للامير على مكان فيونا علشان يخلص من القصه دي كلها. وتاني يوم بتصحى فيونا وضميرها بيأنبها على اللي قالته قبلها بيوم، وبتقرر انها تروح علشان تقول للشريك على كل حاجه بتخليه كمان يشوف شكلها. بس لما بتنزل من الكهف بتكون الشمس طلعت وبترجع تاني للشكل الحلو
الحلو بتاعها. وبيكون شريك جاب الامير فركاد وبيقول له اهي يا عم الاميره بتاعتك، شوف انت عايز تعمل معاها ايه، بس لم حيواناتك علشان ما زعلك. وبنشوف بقى هنا ان الامير اللي مخوف الشعب ده قصير كده وبيخلي الجنود تنزله من على ظهر الحصان بتاعه، وبيقول لفيونا انه عايز يتجوزها. وفيونا طبعا مش بتلاقي اي حل غير انها توافق على الفكره، وبياخدها فركاد معاه وبيرجع بيها على القصر. وبيمشي شريك ويسيب المكان وهو متضايق ومش طايق نفسه ومش عارف يفرح على البيت اللي بقى فاضي فعلا ومفيش فيه حيوانات، ولا يزعل على انه ضيع فرصه انه يعيش مع اول حد يحبه في حياته. هنا بقى بيروح له الحمار علشان يفضل يدوس له على الجرح ويقول له انت عارف ان فيونا بتحبك وكانت عايزه تعترف لك، بس انت اللي سبتها. ولما يقول له شريك على اللي سمعه بيقول له الحمار ان دي نص الحقيقه بس. وبيحكي للشريك عن اللعنه وان الاميره دي بعد الغروب بتتحول لغول زيه بالظبط، بس هو اللي ما سابش فرصه علشان يفهم الكلام ده. وبيقول له الحمار اقول لك على الكبيره بقى، فيونا بتحبك لما كانت رايحه تقول لك انت جبت الامير وسبتها والنهارده فرحها وانت لازم تنقذها. طبعا الشريك لما بيسمع الكلام ده بيفوق من اللي عمله وبيقرر انه يروح القلعه علشان يوقف الفرح. في الوقت ده بيكون الامير فركاد بيظبط نفسه بقى للاميره اللي هي كمان بتستعد، بس بتكون مش مبسوطه وباين انها شايله الهم علشان مش بتحب فركاد. وبيدخل الاتنين القاعه علشان يعلنوا عن جوازهم، بس هنا بقى بيوصل لشريك من بعيد وبيقول لا الفرح ده لازم يقف علشان انا اللي بحب فيونا واسالها حتى وهي هتقول لك. بس طبعا بيقول الامير فركاد مين اللي جاب الغول المتخلف ده هنا، وبيدي الامر لكل الحراس بتوعه انهم يقبضوا على شريك ويرموه في السجن علشان هو كده رجع في كلامه بعد ما الامير نفذ وعده بعد عنه الحيوانات السحريه. وبعدها بتروح فيونا علشان تقف قدام غروب الشمس وبتتحول قدام الامير لغول شبه شريك. وهنا بقى بيقول الامير ايه القرف ده، خدوا كمان فيونا مع شريك حطوا الاتنين في السجن. بس هنا بقى بيوصل الحمار ومعاه التنينه اللي شقطها لما راح علشان يحرر فيونا. يعني شريك شقط فيونا والحمار شقط التنينه. وطبعا التنينه دي لما بتوصل للقاعه بترمي الجنود بعيد وبتاخد الامير في بقها علشان تخلص الشعب منه ومن غبائه. وبعدها بقى بيروح شريك علشان يبوس فيونا بعد غروب الشمس وبتقول له انت ليه عملت كده، انا كده هفضل عايشه طول عمري بالشكل ده. بس بيقول لها شريك انها كده حلوه علشان هي حلوه في كل حالاتها، وبيتجوز الاتنين. وطبعا الحمار بيفضل متاثر وبيقول للتنينه عقبالنا بقى قصه حب غريبه الصراحه بس مفيده يعني. وفي اخر الفيلم بيرجع شريك مع فيونا بيته المهجور، بس المره دي مش هيكون لوحده ولا هيفضل قاعد بائس زي ما كان في اول الفيلم. وبس كده بيخلص فيلمنا. اتمنى يكون عجبكم، ما تبخلش لنا باللايك، ولو انت مش مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس واستنونا في افلام جديده كل يوم. بشوفكم على خير ومع السلامه.